صحة جيبتكم مسيكم بالخير. أنا اليوم في لاك قدام لاجونس ترافل تو دو. جيت باش نحضر في الايفينمون اللي هو ترافل تو دو ارتيزانا. اليوم باش نلقاو بحضينا شمس اللي هو ني ا تونس لانسيني هذايا باش نحكيو مع منصور برجب مع شمس ومع ني ا تونس باش نعرفوا شنو هي ترافل تو دو ارتيزانا. هيا معايا. كيف ما قلت لكم اليوم نهار السبت 1 جوع احنا موجودين في ترافل تو دو لاك 1 والفونت بريفي تاع اليوم اللي موجوده بين كارتاج وترافل تو دو هي مختصه ومخصصه لشمس الدين المشري المعروف بني تونس. ني تونس هي ماركه تونسيه مش بديت تعرف ما هي معروفه توا في تونس اللي بدات عندها برشا. باش نحكيو مع شمس على لو باركور كومون il a commencé باش وصل اليوم عنده ني تونس من الاوائل اللي بداو بالبين مارك 100% تونيزيان. عسلامة شمس. صحة جيتك مرة. الوغ شمس الدين المشري كي تحكي لنا على لو باركور اللي خليك اليوم تمشي على مارك ني تونس وعلاش ني تونس. انا قبل ما كنتش نعرف شمس كنت نعرف كي ني تونس ونقول زعما علاش هو سي ايفيدون tu es né à Tunis. علاش né à Tunis بالذات؟ D'abord, مرحبا بكم ساعة. أنا فرحان برشا اليوم بالأسوسياسيون هذه بين ترافل تو دو وبين كارتاج.com. Et le fait que nous avons un designer tunisien pour exposer nos produits et pour faire connaître nos produits à fait tout le monde s'est fait frage. أنا عمل design produit à Amazon. J'ai eu mon diplôme en 2003. Et depuis 2004-2005, j'ai commencé à travailler dans le domaine de l'artisanat, du patrimoine. Et j'essaye de renouveler un peu la façon que la manière dont on regarde l'artisanat interne et dont on traite les ressources finalement locales في تونس. Donc à Tunis c'est ça aussi. لازم نخرج من هذا معناها الانتماء نتاعنا للبلاد هذيا وكيفاش يعني comment on peut émaner de cet environnement là un produit intelligent et qui soit fonctionnel. Mais plusieurs designers qui ont fait les études, fait les beaux-arts, tout soit la sous, soit là, en fait les facultés de beaux-arts في تونس الكل qui ont fait aussi le design, مشاو directement prêt à porter. مشاو للابسه التونسيه نتاعنا وفيسيتي نلقاو برشا توا دي مارك. انت مشيت حاجه اخرى جمله اللي هي لي لوستر اللي هي الضوء اللي هي الحاجات المزيانين اللي ياسر في المفريات هذوما اللي معنا معناتها tu as choisi un autre univers. كيفاش جاك الفكره انك تختار الشيء هذايا من قنديل باب المناره؟ انا ملي صغير مون سوجي دو بريديكسيون سي لو لايتينغ نحب برشا ضوء ولقيت روحي بطبيعتي مشيت للضوء اكثر معناها. انت كي تقول لي برشا عباد برشا دي ديزاينر دي ارتيست يمشيو لللبسه c'est par rapport à la pratique بعد ما ناخذ الدبلوم تاعك كل واحد forcément il s'oriente sur une piste en particulier. انا نحب برشا الضوء mais ça m'empêche pas de toucher à d'autres profils d'objets. معناها خدمت حتى انا لبسه et accessoires mais on va parler aussi de mon expérience prêt-à-porter fashion etc. Mais j'ai aussi voilà bien sûr Amazon entre autres خدمت على الباكاجينج خدمت على mobilier ou mobilier d'appoint, j'ai touché à pas mal de profils d'objets différents. Mais justement, كيفاش كل مرة أنت tu changes le support اللي تخدم عليه ولا les matériaux اللي تخدم بها. نلقاو par exemple اليوم في الإكسبو نتاعك نلقاو القماش، نلقاو الحلفة، نلقاو الحديد، نلقاو الكويفر، نلقاو برشا plusieurs matériaux. معناتها ما عندكش حاجة توقفك ولا t'as pas d'obstacle، عندك panoplie de matériel. كيفاش تعمل؟ إذا عندنا في تونس اللي هي عندنا امكانيات خارقه العاده بارابور aux ressources locales disponibles وعندنا ثراء بارابور على العامله pourquoi ne pas en profiter et d'autant plus الخدمه نتاعنا تخلي برشا عباد يعيشوا بالمهنه نتاعهم وبرشا معارف ما تفقدش. Donc pour moi c'est tout bénéf finalement quand je travaille sur un profil d'objet qui me permet de traiter différents matériaux ou d'essayer de faire des assemblages des matériaux l'assemblage تاعها يكون peu probable en temps normal avec ما يستناوش. بالنسبه لي حاجه باهيه خاطر انا ça me permet d'enrichir mes collections et ça permet à des communautés d'artisans de vivre aussi وعباد يعملوا transformation تاع الماتير ينجموا يزيدوا يعيشوا من وراء الاكتيفيتي هذه. دونك انا ما عنديش مشكله وعمري ما نقفش في ماتيريو معين ولا في تقنيه معينه. J'essaie de toucher à plusieurs matériaux et à plusieurs possibilités. Donc ça m'a l'occasion ما فماش علاش واحد يقف فهمت. En parallèle انا مع الخدمه je suis enseignant en design وكونت ديما دي ورك شوب يعني j'anime toujours des workshops avec des artisans وده اللي يخليني
على علاقه قريبه مع الكرافيين في طول الجمهوريه الكل. وكي ثم تقنيات تعجبني ولا معرفه تعجبني ولا فكره جايبه كرافي باهيه نشجعه باش يقدم بها، خاطر بالنسبه لي هذيك يحل لنا ثنيه باش نعملوا دي بروفيل دوبجي جدد ونعملوا برودوي يكون كونكورونسيال على مستوى العالم. اما كيفاش عملت شمسي اللي باش قلنا اليوم كيف ندخل لاي بوتيك ولا اي بلاصه يبقى فيها برودوي دو شمسي مش نقول سي مي اتوليز؟ الحمد لله هي حاجه خاطر الواحد يهزني يواظب كي انا ذاكر كنت صغير دوما تخرجت ندور ونعمل دي نحط تري بيان نحط دي اوراق معناها ديزافيتاسيون دي زيفينمون اللي شايفينهم نرميهم في لي بواط بوستال. خاطر ما كانتش عندنا الامكانيات اللي موجوده اليوم، عندنا لي ريزو سوسيو اتسيتيرا. جو بارل des années 2006 2007 2008 ما كان ثم القوه اللي موجوده اليوم تاع انترنت في تونس. دونك كنت نمشي سولون دي كانوا قدم تاع معلومه وكان صعيب ان نوصلوا. اليوم ثم وبان في تونس اللي هي انترنت اللي هي فيسبوك اللي هي انستغرام اتسيتيرا. دونك ça facilite aussi aux designers l'accès aux médias finalement وانه يوصل للناس باش يوريهم شنو يعمل. Forcément les gens reconnaissent l'empreinte de chacun. تبدا انت عندك طابع خاص بيك وانت ركزت عليه الطابع هذاك وخدمته sincèrement خدمته. C'est ce qui importe aussi. C'est cette passion que l'on a et cette sincérité اللي نعملوها في الخدمه تاعنا. خلوا العباد يريكونيس فينالمون لا توش دو شاكان. خلوا العباد كيما قلت لك قبيله يعقلوا الماركه يشوفوا برودوي ولا ان كوب لومينو ولا حتى لبسه. Les gens commencent à reconnaître زاد l'empreinte حتى في اللبسه. Et j'apprécie ça énormément. Qu'est-ce qui t'inspire في الدنيا؟ برشا حاجات، لي فواياج، لي شونج مع العباد، لي شونج مع العباد لي بلو سامبل. معناها ساعة حتى في مارشي معناها نقعد نتربع مع العبد، نقعد نحكي معاه. Ça m'enrichit énormément et ça permet aussi de porter un regard différent sur les choses. À chaque fois ما نقعدش كونفيني في نظرتي انا للعالم ولا للاشياء ولا للالوان اكسترا. شكون الديزاينر موديل نتاعك؟ عندي برشا ديزاينر موديل. باش نحكيو على بركه البارح خرجت مع اصحابي وانا اون امي كومان كي مادام كراسي فرونسيز واللي انا نحبها برشا. معناها من الكبار العباد اللي مش جنون اما اللي عندهم طابع مزيان. فما برشا عباد كي مانسبيري نورمالمون في تونس. شنو السلوى على اللوك اللي ديما تعملها؟ اللوك تاعي انا لا بالو تاعي هذا تخوف. واليوم انا نخلي شويه من الهبال هذاك نحط فيه لبسي زاد. خاطر لي جو بروبوز aux gens des looks. Je propose pas un vêtement, une tenue. Je propose un look. C'est-à-dire وليت نرى الناس. انا j'ai participé à un événement dernièrement. ثم il y a une dame qui est passée me voir قالت لي مزيانين mais c'est pas du tout mon style. قلت لها essaye pour voir. وكي جربت عجبها. دونك قالت لي فينالمون كيفاش عرفت؟ قلت لها هكاك سي ان دون. فهمت؟ قلت لها جو فو فوا بيان في اللوك المعين مش في اللي تلبس فيه. essayez de changer, essayez باش تخرج من صندوق اللي انت فيه. ميرسي بوكو شمس. ميرسي ا فو دي يعيشك ونورتنا يعيشك وان شاء الله يا ربي تكبر اكثر واكثر واكثر. يا جوني السلام عليك. يعيشك. ميرسي. ابيانتو. عايشك ابيانتو. انتوما زاد كي تحبوا تجيو وتشوفوا ترافل تو دو لي زيفينمون لي كولابوراسيون اللي يعملوهم مع كارتاج يجيو ترافل تو دو لك